السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد طول AB. معنا هنا شكل مكون من مجموعة من مكعبات بالصورة التي أمامنا، وهنا طول ضلع المكعب بيكون كلهم متساويين، طول الضلع بيكون 1 سنتيمتر. وعندك هنا من جهة اليسار على الأعلى نقطة A، وفي نقطة B على الجانب الآخر. المطلوب إيجاد طول AB عند توصيلهم، إيجاد طول AB. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، ويوجد قائمة أخرى لتأسيس الهندسة من الصفر. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا هنقوم بتوصيل A B. المطلوب طبعا إيجاد قياس A B ده بتساوي كام. هنا من الملاحظ هنلاقي إن هنا كل مكعب كما نرى مكعب هنا في توازي. هنا القطعة دي توازيها ناحية القطعة التانية، وهنا هذه القطعة توازيها القطعة دي، والقطعة دي ضلع. كل ضلع في المكعب هنا في عملية توازي بين الأضلاع بالنسبة على الجانب الأيمن وعلى الجانب الأيسر. فلو جينا ان احنا في نهاية المكعب الاول على الجانب الايسر هنا وسمينا النقطة دي A1 اهي كما نرى امامنا، وهنا نفس الشيء النقطة هنا هتكون B1، وابتدينا ان احنا نصل A1 و B1. هتلاحظ ان B بتوازيها A1 و B1 الاتنين متوازيين تماما، وايضا هيكونوا متساويين في الطول. يعني اذا لو قدرت ان انا احسب طول A1 B1 يبقى اذا اوجدت طول AB. فهبتدي ان انا من B1 اسقط عمودي، هنا عمودي، واسمي النقطة دي D1. يبقى هنا عمودي ونسمي النقطة D1. هتلاحظ ان هنا انشأنا فيه مثلث ماله قائم الزاوية، وما ننساش ان كل مكعب بيكون الوجه بتاعه مربع، والمربع كل زواياه بتكون قائمة. هتلاحظ ايضا ان هنا في قطعة مستقيمة، وهنا D1 موجود معانا هنا. دي هنا في القطعة دي بتوازي القطعة دي. هنا الضلع ده كله في ابتدينا ان احنا نعمل مثلث اخر. يعني هنا في اصبحنا في مثلث ده هنا عمودي، هنا يبقى اصبح في مثلث متواجد هنا. طبعا طول كل ضلع هنا واحد، دي واحد، وهنا الضلع ده كله هنا دي واحد وواحد، يبقوا المجموع كله كام هنا 2. يبقى هنا ده زي ما احنا شايفين امامنا هنا دي 2 اهي، نتيجة مجموع هنا واحد وهنا واحد. وهنا المثلث ده مثلث هو مثلث قائم كما نرى امامنا. فنبتدي برضو ان احنا نكتب هنا ان A1 D1 عمودي على B1 D1. هذا في بالنسبة للضلع، اول ضلع كتبناه في البداية. وعندنا كمان عشان الامور تبقى واضحة معانا قلنا ان هنا زاوية A1 D1 B1 بتساوي 90 درجة زاوية قائمة. وبالتالي عندنا هنا ان المثلث موجود معانا A1 D1 B1 ده مثلث قائم الزاوية. المثلث الاول ده مثلث قائم الزاوية اللي هو المثلث ده. وطبعا تم انشاء مثلث اخر اللي هو المثلث هنا اسمه هنا D1 C1 B1 ده برضو قائم الزاوية، اللي هو المثلث الأسفل ده مثلث باللون الأحمر هنا، ده مثلث أيضا قائم الزاوية. معلوم هنا ضلعي القائمة موجودين هنا معلومين معانا. عندي هنا ممكن إن احنا نقول إن D1 B1 D1 B1 الضلع ده الوتر في المثلث اللي احنا بنتكلم عليه ده، هو ده اللي احنا عايزين نحسبه، نشوفه بيساوي كام. بيساوي طبعا من فيثاغورس طبعا هنا عندنا، يبقى الجذر التربيعي ل 2 تربيع اللي هي الجزء اللي تحت ده 2 تربيع زائد الواحد تربيع، يعني ده بيساوي جذر التربيع الكام ل5. هنا هنبتدي نركز على المثلث المظلل باللون الأخضر ده،
مثلث E1 D1 B1. انت عندنا بقى ال AB اهو بيساوي ال A1 B1 A1 B1. طيب يعني بيساوي كام؟ بيساوي هنا جذر التربيعي لمين؟ 2 تربيع زائد جذر ايه؟ الخمسة تربيع، لأن الضلع ده جبناه ده ب5، الضلع ده ب5، جذر 5، جذر 5 الضلع ده. تمام. هنا دي تربيع طبعا. طبعا هنا لما نختصر خد بالك التربيع ده مع الجذر ده هنا يروحوا مع بعض، يبقى دي بتساوي هنا الجذر التربيعي الكام؟ هنا دي تبقى 4 زائد 5 9، يبقى الجذر التربيعي ل9 يعني بتساوي هنا 3. طبعا السالب مستبعد لأن ده أطوال، يعني بتساوي 3. يبقى إذا الضلع ده بيساوي 3 والضلع اللي فوق هنا 3 هنا سنتي إيه متر كما نرى أمامنا. يبقى إذا قدرنا إن إحنا نحسب طول الضلع AB بالعمل اللي إحنا صممناه هنا وعملناه مثلثين واشتغلنا عليهم، وإذا طول الضلع هنا 3 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.